السلام عليكم الشباب. بزاف منكم فاش كيسالي واحد la formation، soit bac plus 2 ولا bac plus 3 ولا حتى bac plus 5، كيقول ايوا شنو كاين من بعد؟ كيدخل في واحد الدوامة ديال la dépression، وهذه واحد الحاجة اللي عاديه، حيت دائما فاش كنحققوا واحد الهدف كنكونوا دايرين هذاك هو le sommet، هذاك هو سقف التطلعات ديالنا، وكيسحابنا الا وصلنا له راه la vie تولي en rose وكلشي غادي يتبدل وما عرفت شنو غيتغير، وكنلاحظوا بان ما وقع والو، الامور مازال هي هي ومازال خصنا نزيدو نخدموا. فكتجي داك le choc، داك الصدمه، وكنولي نطاوي على راسي ومن بعد وعلاش درت انا هاد l'effort كامل؟ لا، داكشي اللي درتي راه ما ضاعش، والطريق راه هي غير استمراريه. ويصحاب لك انت بان ما تبدل والو، ولكن راه بزاف ديال الحوايج تبدلوا، ومن بينهم هو ان النظرة ديالك كيفاش كنتي كتشوف قبل وكيفاش دابا كتشوف تغيرات. المهم فاش كنوصلوا لهاد la phase هادي اللي غتكون واحد شوية ديال الفراغ على ما نبداو نبوستوليو ل des postes وعلى ما يعيطوا لنا des entretiens وعلى ما مثلا نشوفوا des stages، فكيخصنا نزيدوا نخدموا على راسنا، وهنا فين كان نزيدو نقويو راسنا، d'accord. Alors كيكون عندي واحد le diplôme، المهم في هاد la phase وفي هاد la période هادي هو ان نزيد نخدم على راسي وكنزيد des options de plus. فكنشوف الا كنت انا مثلا ضعيف في اللغة الفرنسية ولا متوسط فيها، او مثلا عندي مع l'écrit مزيان ولكن ما عنديش مع l'oral، ولا عندي مع l'oral وما عنديش مع l'écrit، ولا بجوجهم مثلا غير شوية فيهم، فكنحاول انني نديفلوبيهم au max، نخدم على راسي مزيان باش تولي عندي هاد المهارة هادي متميزة ونضبطها في يدي، لان غتعاونني غدا في سوق الشغل. يا اما الا كان entretien écrit غنلقى راسي واجد، ولا كان entretien oral غنلقى راسي ضامن وضابط اموراتي. الا كنت ضابط اللغة الفرنسية ما فيها باس، علاش لا ما ندوزوش لغة ثانية ونشوفوا اللغة الانجليزيه، وهكا حتى هي نمشي نضبط فيها l'écrit ونضبط فيها حتى l'oral. المهم نشوف فين عندي le manque، وعلاش لا الا بان شي opportunité مثلا اللي باغي يمشي برا كلغات ويتعلم اللغة الالمانية ويمشي مثلا يقلب على راسو في بلاد وحده اخرى. المهم هو ما بقاش جالس ونتعلم واحد الحاجة جديده. وهذا الشيء كما بدينا في الاول بخصوص اللغات لان مهمين وهما le contact الاول ديالك مع l'autre. ومن بعد عاد كنمشي نشوف داك المواد ديال التخصص ديالي، داكشي اللي كنت قريتو، شنو هما الامور اللي انا بصح فاش كنت كنقرا جبت فيهم des notes مزيانين وكنت solide فيهم و puissant، نزيد نقرا عليهم، نزيد نستكشف فيهم، نقرا كتوبه، ندير la découverte، لان شي حاجة اللي كتعجبني وكنستمتع فيها. وشنو داكشي اللي كنت انا ضعيف فيه، علاش لا ما خصنيش نبقى زرق فداكشي اللي ضعيف فيه وكنشوف راسي ما عنديش في واحد l'avantage concurrentiel بيني وبين هذوك الناس اللي يتنافسوا معايا على واحد le poste، كنمشي وكنديفلوبيهم، على الاقل كنحارب فيهم الاميه، كيوليو عندي داك les bases، ولا كنولي نرجع les bases الاول اللي قريت قبل وكنحاول نخدم عليهم ونسوليديهم مزيان، باش bien sûr كيولي عندي واحد le niveau اللي هو متوسط ولا لا باس به. فاش كنساليو هادشي كامل عاد كنجيو داك الساعات نمشيو نشوفوا يا اما des formations. فاش كنقول des formations يعني كيكون كنديروا واحد la formation اللي كنتعلموا فيها واحد le plus، شي حاجة اللي ما كنتش قريتها déjà واني عارف بانها مطلوبه في سوق الشغل، واساتذه ديالي كانوا كيقول لي دائما بان هاد المهارة هذه راها مطلوبه بالموازاه مع الدبلوم ديالك، كنمشي نتعلمها. يعني داك الساعات كنقلب راه كاين بزاف د المهارات، ولا كنمشي ندوز des stages باش كنكتشف فين غنخدم، يعني كنكتشف le domaine professionnel، كنكتسب واحد le jargon، داك الناس كيفاش كيهضروا، هذه ثاني حاجة. كنكتسب مثلا طريقه اللبس ديال داك الناس، comment ils se présentent في داك le métier اللي فيه، كنكتشف ال mindset ديال داك الناس كيفاش كيديروا يفكروا باش نمشي ندوز entretien راني غادي نكون واحد منهم. فمجموعه ديال الامور كنعرف l'environnement اللي نخدم فيه ولا الطبيعة ديال داك العمل واش هي اللي concurrentiel وغيكون دائما واحد l'environnement اللي هو toxique ولا خصو واحد العزيمة، واحد النفسية اللي تكون قويه، ولا لا كل واحد عنده بيرو ديالو سد عليه، كل كيدير خدمته عادي، كل الامور دايزه مزيان. فكنعرف الطبيعة العمل ديالي اللي غادي ندخل عليها حياتي تقريبا كاملة كيفاش دايره، وكيكون داك الساعات عندي على الاقل الوقت شوية باش نراترابي، يا نمشي نتعلم حاجة اخرى وندير امور اخرى، ولا نبقى في داك المجال وراه عجبني وغادي نكمل فيه. المهم كنكون فاهم راسي علاش داخل. و bien sûr بلا ما نتكلموا على l'outil informatique اللي هو مهم ومهم بزاف، وعلاش لا ما يكونش عندي حتى des comptes bien sûr اللي هما professionnels واللي كنقدم فيهم واحد الفائدة في داك ال domaine اللي انا كنفهم فيه في les réseaux sociaux، لان ما بقاش واحد الحاجة de plus اكثر ما ولا une nécessité، لان المشغل ديال غدا غيتعرف عليك bien sûr من خلال داك الشيء اللي غادي يقدر يلقى عليك sur internet. فكل ما لقى شي حاجة اللي هي زوينة وغادي دغيا دغيا يستوعب بانك راه صالح ليه، وغادي يكون بحال اللي عنده واحد النظرة قبليه عليك بانك راك puissant كتفهم في داك الشيء اللي راك كدير، باش واخا في l'entretien الا زقلتي هنا ولا لهيه كيكون هو مامن بيك و déjà شافك وشاف فيك شي حوايج اللي يمكن انت ما شفتيهمش في راسك. تحياتي الشباب، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، ومن قناة فيديو. ماجي ان شاء الله بحول الله. وخليوا لي في les commentaires واش استفدتوا من هاد الدردشة اللي دازت بيناتنا واللي حاولت نوصل لكم ولا لا. والله يسر لكم اموراتكم، ومع السلامة.